السلام عليكم خوتي، مازلنا مع اسعار السيارات. السلام عليكم خوتي، صباحكم الله بالربح. نبداو على بركة الله. هاي كاينه سينيك 2001 14 tiers كالعادة. السلام عليكم خويا، شحال سمعتو؟ ماشي 222، راهم عطينا 120. عطاوه 120. شحال فيها موتور؟ فيها moteur dCi bleu. dCi bleu. هاي وشحال ماشي؟ ماشي 222. ملبسه؟ لا ملبسه. ملبسه. عطيهم رقم الهاتف. 06 06 99 99 71 ها 71 71 78 78 72 72. يا خويا ربي يجيب السوق، اذا عجبتك يتواصل معك. السلام عليكم. هاي كاينه اكسنت تاع خالتي 2002 14 tiers كيما راكم تشوفوا، حبه نقية. نظرة خفيفة خالتي كالعادة ونشوفوا مولاها. شحال سمعتوا خالتي؟ شحال سمعت؟ عاطيني 25. عطاوه 125. شحال ماشي؟ الموتور محطوط فيها 2014. موتور 490. 490. قرعه غاز لا؟ فيها قرعه غاز لا توت عامرة كلشي. عامرة فيها قرعه غاز. بنتوره شبه؟ ما فيهاش بنتوره، فيها ما فيهاش بنتوره، فيها raccord صغير. قال لكم عطيهم رقم الهاتف. 06 06 59 59 89 89 12 12 59 59. يا خويا ربي يجيب الصوت. هاي كاينه سينيك يا خالتي ما شاء الله، حبه نقية كما راكم تشوفوا 2001. حبه نقية خاوتي ما شاء الله. السلام عليكم، شحال سمعتو؟ 185. شحال فيها موتور؟ ها؟ شحال فيها موتور؟ ان اف دي سي. ان اف دي سي. شحال ماشي؟ 150 ملبس هذا. ملبس ما شاء الله، لا ريبان نقية خويا. عطيهم رقم الهاتف اللي عجبو يتواصل معاك. 06 06 63 63 43 43 29 29 18 18. يا خويا ربي يجيب صوت ان شاء الله. السلام عليكم. هاي كاينه كلاسيك يا خالتي 2007 14. السلام عليكم خويا. السلام عليكم. شحال سمعتو؟ 47 و500. عطاوها 147 و500. شحال فيها moteur؟ moteur لا قرعه غاز؟ لا لا بلا قرعه. ما فيهاش قرعه غاز. بنتوره شبه؟ فيها capot محطوط. بنتوره capot محطوط. عطيهم رقم الهاتف. 06 06 69 69 27 27 89 89 14 14. يا خويا ربي يجيب صوب، اللي عجبته يتواصل معك. 301 2013. السلام عليكم خويا. 20. شحال سمعتو؟ 20. عطاوه 120. كي داير فيها ميكانيك؟ شحال ماشي؟ ماشي 167. ماشي 167. بنتوره؟ بنتوره فيها raccord صغير في l'aile arrière. فيها raccord صغير في l'aile arrière. عطيهم رقم الهاتف. 06 06 59 82 82 61 61 94 94. يا خويا ربي يجيب سوق اللي عجبتي يتواصل معاك. السلام عليكم. جريتويل 2014 في ال noir. السلام عليكم خوتي. السلام ورحمة الله. شحال سمعتو؟ سمعنا ب 15 ان شاء الله. 15. على ربي رزق حلالي. الله يبارك. شحال ماشية؟ ماشية 320. ماشية 320. بنتوره؟ بنتوره فيها deux pare-chocs وفيها capot. deux pare-chocs و capot. عطيهم رقم الهاتف. 06 06 59 59 30 30 54 54 83. 83. يا خويا ربي تجيب صوك اللي ان شاء الله خويا ربي. كانت 308 اخوتي، كانت 308 2009. اهلا، السلام عليكم. جديد واحد هذا. نديرو نظرة خفيفة يا خالتي ومن بعد نروحو نشوفو مولاها. السلام عليكم خويا. السلام عليكم. شحال سمعتو؟ عطاهم مالدي كراك خويا، لاباس؟ شحال عطاوك؟ 125. 125، الله يبارك. شحال فيها موتر؟ موتور un 4 VTI. un 4. شحال ماشي؟ 248. واش فيها بنتوره؟ يا pare-chocs الاول. فيها pare-chocs الاول، ماشية 248 قلت لي، فيها pare-chocs الاول بنتوره. عطيهم رقم الهاتف. 097. 097. 64. 64. 06. 06. 99. 99. يا خويا ربي تجيب سوق ولا الله عجبتو يجزيك خير. يتواصل الله معكم. يحفظك. السلام بارك الله عليكم. هاي كاين الكومبيس يا خالتي 2015، حبه نقيه. ندو نظرة خفيفة كالعادة يا خالتي ونروحو نشوفو مولاها. السلام عليكم خالتي. السلام عليكم. شحال سمعتو؟ 1093. عطاوه 193. شحال فيها موتور؟ un deux. un deux. كي داير موتور؟ شحال ماشي؟ موتور شباب 212. 212. بنتوره؟ ما فيهاش بنتور. ما فيهاش. هاي تبان نقية ما شاء الله، ربي يبارك. اعطيهم رقم الهاتف. 06. 06. 75. 75. 92. 92. 96. 96. 26. 26. يا خويا ربي يجيب صوت. امين. اللي عجبتو يتواصل معكم. simple، الله يبارك يا خوتي، 2017، حبه نقية ما شاء الله كما راكم تشوفون. السلام عليكم. اذا شحال سمعتوا؟ اي في 172. عطاوه 172. اي ماشي. الله يبارك. 430 ريال. ماشية 430 ريال تاعها. البنتوره؟ بنتوره ما فيهاش. ما فيهاش بنتوره، تبان نقية ما شاء الله، فيها des retouches قال لكم خفاف. اعطيهم رقم الهاتف. 06. 06. 73. 73. 98. 98. 16. 16. 67. 67. يا خويا ربي يجيب السوق. اي في تياريت واللي عجبته يتواصل معكم. السلام عليكم. اي كاينه 207 خاوتي، blanche neige كيما راكم تشوفوا، 2012. شحال سمعتوش؟ 26. عطاوه 126. شرف يا موتور. موتور un 4 VTI. un 4 VTI. شحال ماشي؟ 250. ماشي 250. بنتوره شباب؟ بنتوره ما فيهاش. ما فيهاش بنتوره ما شاء الله، الله يبارك. اعطيهم رقم الهاتف. 05. 05. 49. 49. 26. 26. 17. 17. 87. 87. يا خويا ربي يجيب صوت اللي عجبك يتواصل معكم. السلام عليكم.